تحدث لنا عن المستقبل، هل تقدم العلم العربي؟ تعيش من علم عربي. بغيتو تعرفوا المستقبل؟ هاكو قراو. لا العلم العربي تقدم ولا العالم العربي حتى هو ترفع. كل شيء منزل الاعلام، كل شيء تيقلب غير كيفاش يدبر على راسه ويعيش. ماذا حدث للعالم العربي الإسلامي؟ تيناقشوا العولمة وخريطه الشرق الاوسط الكبير. أوضح لنا الأمر. العالم العربي الاسلامي اصبح كره ديال البيسبول فوق الطاولة ديال الكونغرس الامريكي. والعرب والمسلمون ماذا يفعلون؟ دابا كينقلوا الماتشات ديال كره القدم. ألم يعودوا يرهبون العالم؟ اصبحوا ارهابيين في نظر الامريكان والانجلترا والصهاينه. الصهاينة. هي استعمرت فلسطين وتهدمت القدس. ما هذه الصور؟ لكن صلاح الدين الأيوبي بعد أن هزم الإفرنج وفتح بيت المقدس وهدم الكنيسة. ولكن انتم اللي تخليتوا عليه، علاش ما عاونتوش؟ لو سكت من لا يعلم لقل الخلاف. ما هذه الصور؟ هذوك الحراقه، الولاد اللي تيلوحوا راسهم في البحر باش يوصلوا لاسبانيا، باش يدخلوا للاندلس ديالكم. ولكن نحن الأقوى، نحن من يحكم الأندلس. فين هي الاندلس؟ فين هي الاندلس اللي كتعرفوه؟ ولات كتصيفطنا شواهد ديال الوفاة ديال ولادكم، ديال احفادكم. والبحر الابيض المتوسط اصبح مقبره جماعية. مستحيل، نحن من بنى حضارة الأندلس وصنع مجدها. ايه دابا، ولكن المستقبل حاجة اخرى. خذوا شوفوا الصور، شوفوا احفادكم فين وصلوا، شوفوهم كيفاش دايرين. ما هذا؟ هذوك التصاور ديال التعذيب ديال العراقيين في سجن ابو غريب. غريب هذا الأمر، ومن طرف من؟ من طرف امريكا والحلفاء وانجلترا. لا تقول هذا. ماذا حصل في بلاد الرافدين؟ رفدوها، دمروها، حطموها، ولا ال terrain كيجربوا فيه الاسلحة الدمار ديالهم. هل فقد العرب كل شيء؟ العرب فقدوا كل شيء، فقدوا الرجولة، فقدوا الشهامه، فقدوا اعز ما كيملكوا، فقدوا الكرامة.